السلام عليكم. مرت عمي. سلام. سامعة بدي حاكيك لحالك. أنا جوا جوا عم استناك. قول يا رب. خير؟ خير؟ ليش أنت بيجي من وراك الخير؟ ليش هيك عم تحكي معي؟ بعدين هذا الحكي بينحكى بالجامع؟ وإذا جامع هذا بيت الله ولكل الناس، بس أنت حاطط الحجة الجامع. الحكي اللي بدي أقول لك إياه بحكيه هون وببيتي وبصقاق كمان. شو بدك مرت عمي؟ بدي تطلق دلال. طلاق ما رح طلق. شوف نحن كلياتنا ما عاد بدنا إياك، شو بالغصب؟ استغفر الله العظيم. دلال مرتي على سنة الله ورسوله. كذاب. عم تحكي حكي كبير ها؟ دلال مو مرتك على سنة الله ورسوله، لأنه اللي عم تعمله فيها لا بيرضي الله ولا بيرضي رسوله. أنا لما أعطيتك دلال أعطيتها لسمعه اللي كل أهل الحارة بيشهدوا بأخلاقه. شو قصتك أنت؟ دلال ما عاد بدها إياك، شو ما عندك كرامة أنت؟ أنت عم تكبري معي بالحكي ها؟ لا بدي كبر ولا بدي صغر، بدي أقول لك كلمتين وحطهم حلق بأذانك، فهمت؟ دلال مو إلك، خلص دلال ما عادت إلك، افهم بقى. وهالمرة أنا أجيت، مرة تانية ببعت لك معتزها. يا ستي إيدك وما تعطي. إيدي وما تعطي؟ أنا هاي الكلمة اللي بدي أسمعها منك، صار لنا شهور عم نستناك وأنت لا كنت تحس ولا تذوق. تحمل إذا فيك تتحمل. يا ابو عصام. شوفي يا ابو، امشي معي لعند معتز. يا شوفي، هلا بحكي لك، تعال. يا ابو بدك طلافه. شو صار سليم؟ عم بينادي له. يلا نروح وصل ستك على البيت. يلا سليم قوام. شو بدكم عمي؟ امشي معنا عاوزك. اخي طلاق ما رح طلق انا، وبتروحوا بتفهموا اهلكم هالحكي. وطي صوتك سمعوه. لا سيدي ما رح وطي صوتي، هي رح احكي قدام كل الخلق. انا ما رح طلق، حرمتي ما عم تبعتوا لي وانا ما رح طلقها. وطي صوتك سمعوه. شو بقول لك عظيم هدول رح يعلو. والله هيك الهيئة. تعال اقول لك. تعال انت عن جد. يلا وينك؟ سعاد؟